سويتما السلام عليكم. تمنيح ان شاء الله رقاقك مليح نهارا اكيد ومتشاركيخ لي فينوازغي نيخ مش سقانا اغروم نغيزا باو غيزا نيخ قناص نت تصم واسمعون كل حد ما نسش مش تسيقا نيخ الشاش نتي نخص مزيغ تغروم ودير يوزغم يتزدي الصباح سبحان الله تسمر سدس كنتظر يوزغن خاصك نتشيك ولا غادا خا نخص كنتشيك نتس لا كريم باتيسري سيتو لا كريم باتيسري قاري دين لي غوسات نسود دايما راه تسينت نيخ شي حاجه جنتي كومونتير اش انت تجخ اش انت ما مش تسقي لا كريم باتيسري تقختني دي هدا لقاش نتو ستي سبحان الله الطاس ما شاء الله يوزدي صباح تمنيخ ان شاء الله هي ما سويتنا هذاكم يعجب قومت تناظم هاكا فهمت باش يدوسا يعني ما غادي خلص لا كريم باتيسري يوزدي صباح الطاس بسم الله شنو يا ضرب الصباح ما سويت ما تمنيح ان شاء الله هذاكم يعجب فهم ديك الطريقه امش تسقح بسم الله بسم الله راكم مسات حرامي النخ هاري 250 غرام نشفي حمام هاري تنجشت نقرب نص سكر شويه نجيب ملح ياسك باش سقانا الخماره مغروم نيخ لا لوفور de boulanger. J'ai bien un verre de lait tiède 250 grammes, un pot de sel, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de sucre. Maintenant, je mets une grande cuillère à soupe de la levure de boulanger. Je mélange. Je mets à peu près 200 غرام فارينة نحط مليح صافي روخا اخس بالعخ مليح اتجخ هادي سمن يجينا 10 مينوط غازق حتى هادي سمن نبلع سميكه اسكر ميكا يتجخ هذه الياتح يتصل الياتح مليح غاز تناقب يجي 10 مينوط 15 مينوط غاز ناقب صافي جيت ياتح سويت ما نربي خزار كاميرا قبل وهذه الشيشه كي خاص ازين الكاس الزجت عن دو بي فيغ دو لويل فيجيتال دو بلون دوف ناني فازونت الجريد باش مرق حرش مليح بس هذيك باش نكفدو يانا مزيان نستني هذا خلط فارينيه صافي جمعت مره سويت ما تشتي 550 غرام فارينه 550 كتكرا شفاي كتكرا من شخص دخل زواج حاجه غايتشتي هنا تنجمع مو سي جو فوس غيان وتنتكشا غادي نجمع فارينه نيوها فارينه ني خصها تنجمع صافي غتقص خابان توراوين غتقص خابان توراوين صافي ناقاش نتسويت ما قصت خابعه وتجي خواتها تاع على 250 غرام الزبده جا كيختي كونجيلاتو نتاع قبل لا كلاص توانت خصها تيري كلاصي باش ندير باش توانت مليح صافي غتبقى السخطوه خصها ديري شويه تقصح قبل تقلبوها بزاف قرصت شويه كوري الجناس سويت ماشي سيتكي مشى سقاني الشغل نص نشقل ما باش انت تشعري نخمو غادي الحكاكه لا خاص تحكخ
خاصني تبارطاجي قاعه صابعه كيف خاصها تيري الزبده، خاصها تيري كاع، خاصها تيري جات ديال النبيله باش نتفسي. شميت سيخ هاد يعجبنا مو ذي التوسع صافي. روخا تقارصخ النغنيط خاص تسعسخ تصوصيخ باش نجيتها حتى تكمرخ. النغنيط قارصخ تاعي حرامينا مو قاين 3 تاش نجيتها قارصخ نسمو خنت كي خنت تاش نجيتها من هي قيمه يشت معصوم الزبده خاص تخلق ما بيتش نرجع مقعره 250 غرام الزبده غير 250 غرام دو بور صافي. خاص تحك خمو مره ضروري تيري ديال النبيله تيري تقصح توزغ حيت سولني تفسيت وانا نتا غادي ما نقفوس كوماسا تفسي صافي. اسكرمون توطس الزبده مي وات نديكو كورسوارا داك غا وات نديكو كورسوارا حيت ليس ماتيا غراس الطاس مرة مو بنادم مازال سي تكلاسيتو صافي. فوالا واخا غادي تفسخ امو تقريبا غادي نعذر امو تنقد نسوي شويه الفرينه باش تعذرو قارص باش ترسق قيس الزبده. واخا ما كنسكو حتى تقارص شويه باش هذا يتيجع شويه تنقارص شويه صافي. نقاش نتقارص تسويت ما حيت زعما شدي ديك الفيديو دا مقران وانا نقرصخ هذا الزداد تزدادين صافي. غادي لا كريم باتيسري يخدم خدنيت غادي اللي وصلت لا كريم باتيسري كاختي داك غادي ديني سوداي اخر كي خدنيت اتخاوضخ ازاس هنا الزياس كامو السجع خاص مره صافي. السجع خاص مره يا مو سويت مان السجع خاص لا كريم باتيسري روخا هادشي خدني زيت قساسا ياك تينا مو كني ديك السمات تبقى نيمه تكنتي مزيانين تواليت على حسب الشم باش تقسخمو قصدي شاريض نمو فوالا. باش نحط دو الشوكولا قدس لي بيبي دو الشوكولا نخاش باش نسقى الزبيب غيزان ساك فهمت صافي. روخا اسكرامو كني ديك السميطه ديال ماركي مقرانين ماركي مزيانين تواليت عاد تقسخ الطاوين وصلت اجيب الزبيب غسيل شويه الزبيب شويه مبرز الزبيب صافي. اخاش تسيجو خمو ازغوش ديك الفيديو دا مزيان باش واش انت تزي الحال تسيجو خمو صافي. صحنوني خدمت مره شي غادي يجيو فيرو نتخيات فيرو ها اسكرامو سوداي هوب هاك دير وسط باش يتسنيشان قصر سوفيرو متخيط هوبلا هاك باش نبدا حرامي هنا فهمت كيف يبقى مانيت الصاص خيرو نتخيط دير وسط هاد الزياخه ما خصهاش خاص شدخ يطفيرو دا حلوش هاد الشدخ امو تاك يتقصص وحس فهمت عقد
صافي كريستيني تسكن ركعه كريستيني غاز نعقب صافي بحال نحقاش نتسمى مابقيتش جوج ساعات تجي خسلن الفازون نتجارينا وراغ اقا غدا حافش غدا كيفاش دروس نوش فيه صافي واخا خاص تسجع خمو مره تسجع خاص مره صافي مابقاش نتا حرامي نخدس متجاري المره لان خص كلشي السمجارين واخا كي فران 180 تساوي اختي 160 دوغري 160 وهاكي خفاران يتغجى غادي مسرخاضه غتنقص خفاران هذه مسرخاضه غاز نعقب من بعد ان شاء الله صافي غنبقاش نتسوي ماي هو يجي خفاران جي 160 قط هذه حما وتجي غير حدان 160 دوغري توارنت نمشي توسع دوز دي صبحطاس توارنت يفسوس نو بولونجي توارنت باش توسع زعما سقنت كاع خص نتا حرامي نخدم سقنت هذا كونفيتور نيخ باش سقان كريم باش سقي خامني لا كريم باتيسري نيخ هذا سقنت خامي تخصم زعما ماشي كاع ما شاء الله تبارك الله روخا ديكوري شويه دير شويه الشوكولاته شمراتش دير شويه الشوكولاته شمراتش سي تعجبني الشوكولاته شمراتش خاص تكرمو هاري كرامبولا تاع حرامي كرامبولني دقات توارنت خاص تكير مرات خاص نتو خاص تشايمو قلت خاص دازيزا قلت كرامبول دازيزا قلت خاص تري دازيزا باش هكا كيسون داز دي صبحطاس تعجب ايامو لقات صافي راسك من خاصو يثما غاز نعقب صافي غاسوي ثما مابقاش نكمل اختو صيفطه سبحان الله ما شاء الله تمني ان شاء الله تسين زعما مشيت توساميني جا ميني تبغيت سبحان الله تعجب هيديك خاص الشوكولاته شمرات شامو تصديكي ستا سبحان الله نيخ شوكولاته اولي نيخ ني جا باش سخانو شفاي تاس سبحان الله ما سويت ما تمني ان شاء الله هذاكم تعجب وهذا يتم شاج ما يجمل تعجبكم بوني مع غوسيتي التريفيه مرحبا بكم مع غوسيتي التريفيه ومني غير وراتنا ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله بسلامه.